بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الحكم العدل المتين. ربنا ورب آبائنا الأولين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا بيده الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير. وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله شكرا لنعمته. لا إله إلا الله إقرارا بربوبيته. وسبحان الله تنزيها لعظمته. أسألك اللهم بحق اسمك المكتوب على جناح جبريل عليك يا رب، وبحق اسمك المكتوب على جناح ميكائيل عليك يا رب، وبحق اسمك المكتوب على جبهة إسرافيل عليك يا رب، وبحق اسمك المكتوب على كف عزرائيل عليك يا رب، وبحق اسمك الذي سميت به منكرا ونكيرا عليك يا رب، وبحق اسمك وأسرار عبادك عليك يا رب، وبحق اسمك الذي تم به الإسلام عليك يا رب، وبحق اسمك الذي تلقاه آدم لما هبط من الجنة فناداك فلبيت دعاه عليك يا رب، وبحق اسمك ناداك به شيت عليك يا رب، وبحق اسمك الذي قويت به حملة العرش عليك يا رب، وبحق اسمك المكتوب في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان عليك يا رب، وبحق اسمك إلى منتهى رحمتك على عبادك عليك يا رب، وبحق تمام كلامك عليك يا رب،
وبحق اسمك الذي ناداك به إبراهيم فجعلت النار عليه بردا وسلاما عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به إسماعيل فنجيته من الذبح عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به إسحاق فقضيت حاجته عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به هود عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به يعقوب فرددت عليه بصره وولده يوسف عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك داود فجعلته خليفة في الأرض وألنت له الحديد في يده عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به سليمان فأعطيته الملك في الأرض عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به أيوب فنجيته من الغم الذي كان فيه عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به عيسى ابن مريم فأحييته له الموتى عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به موسى لما خاطبك على الطور عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به آسية امرأة فرعون فرزقتها الجنة عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به بنو إسرائيل لما جاوزوا البحر عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به الخضر لما مشى على الماء عليك يا رب. وبحق اسمك الذي ناداك به محمد صلى الله عليه وسلم يوم الغار فنجيته عليك يا رب. إنك أنت الكريم الكبير حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.